صوت يا صدقك ويفديان وديار اي اي مدري بصغار سوق مركه سوق قبصت دلوقتي هي صار ادي سوق يانا ku dhex jiraa اي ايش مقعي وطا wuxuu wataa abubakar joohar يا buu wataa ابو بكر جور حسابه صقر حساب دون تاعته هي له ابو بكر جور حسابه صقر ابو بكر جور حسابه صقر ay igu jirnaa waxaa la yaabay culimada Soomaaliyeed waxa ka baqaya culimada Soomaaliyeed in maanta qiyaamaha la cadaaba ka baqaya oo mid laga reebin wallahi bila tara culimada Soomaaliyeed shan abubakar joohar wuxuu soo qoray shan uu soo qoray Kamaal arka Kamaal oo shan soo qoray may Kamaal maaha abubakar joohar ay sidaaya هذا سوق هذا هندكابي ما تيسو شنطة حقا وضع نشاقه هو أهل قطق عن هذا ما كان بقي سميع توجي فوضى نيكا بعاني كان دافع ما على حساب تاس يقرأ يعني واحد دول صغر أو أركي واحد دول صغر واكاسا سوق واحد اسمه ان شاء الله سدو معنا سدو وادو ولا هاي السلام عليكم وعليكم السلام ابو بكر جور ارجع وابشر تفضل وادونا ولا هذا هاي هذا اوكسي هذا هذا كان ما دلنا sidoo maartay sharafta badan ee noo soo qabatay ee kor noo soo saartay waxaan ku noolnahay muqdisho gaar ahaan hurwa هاي سمعنا بالله كتير فصحة هاي إن شاء الله ما شاء الله داير وما سنت أنا كأي ما هتقولنا يا أنا الرئيس علي أنا هني لبعض أسبوع ما قتلنا أنا قلت إننا نوي مات وأنا خبرتاي هاي ديار وهاي السلام عليكم إن شاء الله هي عليكم السلام نفسح مع وما سنت ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون الذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك بالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ومن
الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخادعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون إنهم هم مفسدون ولكن لا يشعرون وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء وإنهم السفهاء ولكن لا يعلمون يعلم الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ضرب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون صم بكم عمي فهم لا يرجعون من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله ودعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين وإن لم تفعلوا ولا تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به ويرسل يفسدون بالأرض أولئك هم الخاسرون كيف تكفرون بالله
الله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون والذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون الملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع للحين آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون أنعمت عليكم بعهدي أوفي بعهدكم إياي فارهبون أنزلت مصدقا لما معكم فلا تكونوا أول كافر بي ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون أقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين يأمرون الناس بالبر يذبحونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويسعون نساءكم في ذلكم بلاء من ربكم عظيم وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا فرعون ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون
عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتم الصاعقة وأنتم تنظرون من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا عباد لكم خطاياكم وسنزيد قد علم كل أناس مشربهم كلوا وشربوا من رزق الله ولا تطغوا في الأرض مفسدين لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها ولا تستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون والذين هادوا والنصارى والسابين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا ولهم أجر عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين نقالا لما بين يديها وما خلفها موعظة للمتقين وقال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين لنا ربك يبين لنا ما لونها قال إنه يقول إنها بقرة فارض ولا بكر عوان بين ذلك فقد ما تمر لنا ربك يبين لنا ما هي قال إنه يقول إنها بقرة فارض ولا بكر عوان بين ذلك فقد ما تمر لنا ربك يبين لنا ما لونها قال إنه يقول إنها بقرة واقع لونها تسر الناظرين قالوا لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون قال
إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها إذا في الأرض فذبحوا وما كادوا يفعلون قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون فاضربوا ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج بعيرا يرحل الناس المدينة يا ربي وصلي بالنبي ما في المدينة ليتني كنت بعيرا يرحل روضتنا حبينا غامر صلي على محمد نبينا نبينا نامر رأيت المصطفى في المرام بروضتنا أشرف المغامر صلي على محمد نبينا تذكر يا ليلة الخميس وموهبة من رب الأنعام صل على محمد نبينا شرف الأنعام تذكر يا ليلة الخميس وموهبة من رب الأنعام صل على محمد نبينا شرف الأنعام ومحياك بدر منير فلا شكاء له الختام صل الختام صل على محمد نبينا شرف الأنعام وكان جليس في المحافل والناس خلفه بازدحام صل على محمد نبينا شرف الأنعام وكان جليس في المحافل والناس خلفه بازدحام صل على محمد نبينا شرف الأنعام لما رأيت به يقينا فصلت سيحات باهتمام صل على محمد نبينا شرف الأنعام وزاد شوقي اشتياقي وذاك فيضه يا مرامي صل على محمد نبينا شرف الأنعام وزاد شوقي واشتياقي وذاك فيضه يا مرامي صل على محمد نبينا شرف الأنعام الله يا غرة عيني يا حبيبي أغيث بعيدا كباتصامي صل على محمد
نبينا الله ويس جاك مستغيثا فمد له يا يدك الكرام يا صل على محمد نبينا قرة العين يا حبيبي أغيظ بيداك باعتصامي ربي صل على محمد نبينا باللي أشاقنا جميعا بني محمد على التمام صل على محمد نبينا يا الناس صلوا على النبي لنبلغ الأمن بالغدام صل على محمد نبينا يا الناس صلوا على النبي لنبلغ الأمن بالغدام صل على محمد نبينا يا الناس صلوا على النبي نبلغ الأمن بالغدام صل على محمد نبينا الذي شدان من أصول أجدادهم كرام يا رب صل على محمد نبينا أشرف الأنام الذي شدان نسبة له من أصول أجدادهم كرام يا رب صل على محمد نبينا رب الأنام سيد عمر والثاني عفيفا سيد بكر علم العلام يا رب صل على محمد نبينا رب الأنام سيد عمر والثاني عفيفا سيد بكر علم العلام يا رب صل على محمد نبينا رب الأنام يا رب صل على محمد غرد الحمام يا رب صل على محمد نبينا رب الأنام يا رب صل على محمد غردت فحول الغمام يا رب صل على محمد نبينا رب الأنام سيد عمر والثاني عفيفا سيد بكر علم الأعلام يا رب صل على محمد نبينا رب الأنام وآله والصحبه جميعا والتابعين بلا صرام يا رب صل على محمد نبينا صلى الله عليه وسلم انتهى رب صل waxaa jira dad badan xajarsan oo waxaa jira gabar joogta ingiriiska oo xanuunsan gabar joogta Switzerland لكل المسلمين بما يقام المسجد مقاصدنا وفي الحرام مضى
واسع الكرم وإن من جهدك دنيا وضارتها ومن علومك علم اللوح والقلم يا ربي بالمصطفى لمقاصدنا في لنا ما مضى يا واسع الكرم إن من جهدك دنيا وضارتها ومن علومك علم اللوح والقلم يا ربي بالمصطفى مقاصدنا في لنا ما مضى يا واسع الكرم صلاة تغنى من زالة عظمت إن الكبائر في الغفران كالأمم يا ربي بالمصطفى مقاصدنا في لنا ما مضى يا واسع الكرم الله رحمة ربي حين يقسمها تدي على حسب العزال في القسم يا ربي بالمصطفى مقاصدنا في لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي واجعل رجال للغير منعكسين لديك واجعل حساب للغير منغرم الله يا ربي بالمصطفى ولمقاصدنا وفي لنا ما مضى يا واسع الكرم بعبدك في هذين إلا له غفر ما تدعو أول ينهزم الله يا ربي بالمصطفى ولمقاصدنا وفي لنا ما مضى يا واسع الكرم على النبي بمنهل ومنسجم الله يا ربي بالمصطفى ولمقاصدنا وفي لنا ما مضى يا واسع الكرم مريض عن بين فقر وعن الأمراء وعن عثمان وعنا علي ذي الكرم الله يا ربي بالمصطفى ولمقاصدنا وفي لنا ما مضى يا واسع الكرم يا كاشف الكرب يا كاشف الكرم الله الله لا يا كاشف الكرم الله يا ربي بالمصطفى ولمقاصدنا وفي لنا ما مضى يا واسع الكرم الله يا أبي المرض يا أبي المرض الله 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 يا أبي المرض يا ربي بالمصطفى ولمقاصدنا وفي لنا ما مضى يا واسع الكرم يا أبي المرض يا أبي المرض الله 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 يا أبي المرض يا ربي بالمصطفى ولمقاصدنا وفي لنا ما مضى يا واسع الكرم يا أبي البدن الله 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 يا أبي البدن يا ربي بالمصطفى ولمقاصدنا وفي لنا ما مضى يا واسع الكرم يا أبي البدن يا أبي البدن الله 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 يا أبي البدن يا ربي بالمصطفى ولمقاصدنا وفي لنا ما مضى يا واسع الكرم الأمم يا هدي الأمم الله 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 يا هدي الأمم يا ربي بالمصطفى ولمقاصدنا وفي لنا ما مضى يا واسع الكرم
mame ya malo mame Allah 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 ya malo mame ya Rabbi bil Mustafa balik mawazidana bilana mamada ya wasi'al karame wasi'al Allah Allah ya Raziqal Umame Rabbi bil Mustafa bani maqasidana wa bilana Ramadha ya wasi'al karame ya Qadima ya Qadima al-Anbiya Nabiyuna Muhammad ya Qadima al-Anbiya Rabbi bil Mustafa bani وبلنا رمضا يا واسع كرمي يا قديم الأنبياء يا قديم الأنبياء نبينا محمد يا قديم الأنبياء حبيب المصطفى بلغنا سيدنا وبلنا رمضا يا واسع كرمي يا قديم رسولي يا قديم رسولي نبينا محمد يا قديم رسولي حبيب المصطفى بني مقاصدنا وبلغنا محمد يا واسع الكرم قديم رسولي يا قديم رسولي نبينا محمد يا قديم رسولي حبيب المصطفى بني مقاصدنا وبلغنا محمد يا واسع الكرم سيدنا وفرنا ومضى يا واسع الكرم وما لعينك غداب فهمت وما لقلبك غداب يا إمام ربي المصطفى بني مقاصدنا وفرنا ومضى يا واسع الكرم حسبك waayahay faatixada ugu horeysa dadkii taageeray oo dhiirigeliyay subciina iyo quraan kariimka iyo jimcaha ah faatixada ugu horeysa dad giftida waxay u kala koreeyaan walaal ayaa idin soo diray 220,000 oo koonis oo idin soo diray faatixa بسم الله الرحمن الرحيم ان شاء الله فاتحه بسم الله الرحمن الرحيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم ما يأمركم بالسوء والفحشاء وتقولوا على الله ما لا تعلمون إذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا ولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء صم بكم عمي فهم لا يعقلون أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله ومن يضر غير باغ ولا عاد فلا غفور رحيم
يكتبون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار. ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا الكتاب لفي شقاق بعيد. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا أولئك هم المتقون. الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتل الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان ذلك تخفيف من ربكم ورحمة فمن اهتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. بالقصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون. أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين بالمعروف حقا متقين. ومن بدله بعدما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه إلى الله سميع عليم. ومن خاف من موسى جنفا أو إثما فأصلح بينهم ولا إثم عليه إن الله غفور رحيم. أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو كذلك جزاء الكافرين وإن الله غفور رحيم. وقاتلهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين. بالشهر الحرام والحرمات قصاص فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين. وانفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. وأتموا الحج والعمرة لله فإن أحسنتم فما استيسر من الهدي ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله ففدية من صيام أو صدقة أو نسك فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم تلك 10 كاملة ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام واتقوا الله واعلموا أن الله
شديد العقاب. الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما من غير يعلم الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله من الضالين. بحيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. إذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أولئك لهم نصيب مما كسبوا الله سريع الحساب. واذكروا الله في أيام معدودات فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى واتقوا الله واعلموا أنكم إليه ترجعون. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. أخذت العزة به فأقول أنما في ذنبها. من يشي نفسه ابتغاء مرضات الله أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. ضللتم من بعد ما جاءتكم البينات اعلموا أن الله عزيز حكيم. هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور. بني إسرائيل كما آتيناهم من آية بينات ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب. زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب. أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوا من بعد ما جاءتهم بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله إن نصر الله قريب. ماذا ينفقون
نفقة من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وفي سبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم. القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم الله يعلم وأنتم لا تعلمون. يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه قل قتال فيه كبير وسد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا ومن يرتد منكم فيمن ويموت كافرا فأولئك حبطت أعمالهم الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله الله الرحيم. يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما اسم كبير ومنافع للناس واسمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون في الدنيا والآخرة ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوا فإخوانكم الله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لعنتكم إن الله عزيز حكيم. حتى يؤمننا ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون. ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. نساؤكم حرث لكم فاتوا حرثكم أن شئتم وقدموا لأنفسكم اتقوا الله واعلموا أن الله يبشر المؤمنين. ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا تتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم الله غفور حليم. الذين يؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر كيفاء فإن الله غفور رحيم. وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم. المطلقات يتربصن بأنفسهن 3 قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن
فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به تلك حدود الله فلا تقتلوها من يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون وإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره فإن طلقها فلا جناح عليهما يتراجعا حدود الله يقيما حدود الله حدود الله يبينها لقوم يعلمون وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فامسكوهن بمعروف أو سرعوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه ولا تتخذوا آيات الله هزوا واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف ذلك يوعظ به ما كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر ذلكم أزكى لكم وأطهر الله يعلم وأنتم لا تعلمون والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف لا تكلف نفس إلا وسعها لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده وعلى الوارث مثل ذلك فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف واتقوا الله واعلموا أن الله غفور بصير الذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف الله بما تعملون عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم علم الله أنكم ستذكرون ولكن لا تواعدون سرا لله تقولوا قولا معروفا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروا واعلموا أن الله غفور رحيم لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة ومتعوهن على الموسع قدره وعلى الموسع قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين وإن طلقتم
طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح واتقوا قول التقوى ولا تنسوا الفضل بينكم إن الله بما تعملون بصير. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. خفتم فرجالا أو ركبانا فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج فإن خرجنا فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف والمعروف مطلقات متاعا بالمعروف حقا المتقين. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. قاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط إليه ترجعون. ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي له مبعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله قال هل عصيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا ولما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم الله عليم بالظالمين. قال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجد والله يؤتي الملك من يشاء والله واسع عليم. قال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم الطاغوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. ولما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده. قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين. ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت
إذا دامنا وصلنا على القوم الكافرين فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين من المرسلين بردان ربنا هي ان شاء الله. يا رب صل على محمد نبينا أشرف الأنام صل على محمد نبينا أشرف الأنام محمد أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يعرفون من بعد ما عقلوا يعلمون إذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم فلا تعقلون أولا يعلمون أن ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة قل اتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله أن تقولوا لا تعلمون سيئة وأعادت في غدية فأولئك أصحاب النار فيها خالدون الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل أكم لا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقلتم وأنتم تشهدون ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم سارى تفدوهم وهو محرم عليكم إخراجهم أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة ولا يخفف عنهم العذاب ولا لقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم واستكبرتم فريقا كذبتم وفريقا قلتم بل لعنهم الله بقبرهم فقليلا ما يؤمنون
كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين بأنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده وكافرين عذاب مهين وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا قالوا سمعنا وعسينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم قد بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين يتمنوا أبدا بما قدمت أيديهم الله عليم بالظالمين ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزعزعه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يأمرون كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وبشرى المؤمنين وكان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكائيل إن الله عدو للكافرين ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون وكلما عاهدوا عهدا نبذوا غيظا من أكثرهم لا يؤمنون لما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراءهم من عند الله خيرا لو كانوا يعلمون أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا للكافرين عذاب أليم يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم الله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم ما ننسخ من آية أو ننسها نأتي بغير منها أو بدها من الله كل شيء ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصلحوا حتى يأتي الله بأمره إن
الله على كل شيء قدير وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوا عند الله إلا الله بما تعملون بصير وقالوا لن يدخل الجنة إلا ما كان هودا أو نصارى مريم ولا تبرركم من كنتم بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه وخوف عليهم ولا هم يحزنون وقالت اليهود ليست النصارى على شيء قالت النصارى ليست اليهود على شيء ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب كذلك قال الذين لا يعلمون الله يحكم بينهم يوم القيامة بما كانوا يختلفون ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لمن يدخلها إلا خائفين في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم قالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تهدينا آيات كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تجابت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا ينصرون إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهدي الظالمين جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهر بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود وإذ قال إبراهيم وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر
ما ضروا إلى عذاب النار بئس المصير وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وارنا مناسكنا وتب علينا أنت التواب الرحيم فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون آمنوا بمثل ما آمنتم به يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه لحق من ربك وما الله بغافل عما يأمرون ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني وليتم نعمتي عليكم لعلكم تهتدون أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم يعلمكم ما لم تكونوا تعلمون أذكركم واشكروني ولا تكفرون يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أمواتا ولكن لا تشعرون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صلوات
رحمة من ربهم ورحمة أولئك هم المهتدون الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك يتوب عليهم تواب الرحيم إلا الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينذرون إلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم السماوات والأرض واختلاف الليل ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتدريب الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض آيات لقوم يعقلون ومن الناس من يتخذ